هو نجم الكاسيت وعراب الروائع اللي ظلمه فنه وأنصفوه جمهوره. قوة قوة جبرونا نتفارق قوة قوة. يعني منو كان متعمد يسوي هذا الفيديو؟ لا، متعمدة انه يصورون هذا القعدة. جابوا مشروب، جابوا مدري ايش، جابوا واحد اثنين يصورون، واحد يصور والثاني يصور ويكفر. هو يدعي انك خاله؟ ما يشرفني انه هذا يصير ابن اختي. زعلان انه غنى اغانيك؟ ويحوك مؤامرات مو طبيعية، هسه انت شو لك بها؟ انت زعطوطها قداتك. شنو صار بهذا الديو؟ ليش ما نزل؟ رايدين انه انا اجي بهذا المكان ولكم موضوع كاميرا موجودة ويسالوني سؤال حتى انا احكي بهذا الموضوع. علاقاتك متوترة بالوسط الفني وبالفنانين. تصح بها قصص ما تعرق من العيب، وتصح بها قصص بحكاية تقتلها. ايش قد هذا الموضوع يحز بقلبك او يقهرك انه اغانيك تقريبا كلها انسرقت؟ يعني التنافس هسه حاليا ممكن واحد ينقل واحد مبلغ معين يقول له خلي مادة لحسين البصري تمرر في كذا فترة، انا خلوا لي مادة ما خلوا لي.